السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة هنعمل تتبيلة للفراخ حلوة جدا. الفراخ دي توتة. الفراخ دي انا عملت لها جيب كده، وعملت اللحم بتاعها شرطتها كده بالسكينة علشان تدخل التتبيلة فيها. التوابل بقى، التوابل هاخد روزماري وزعتر وجنزبيل وقرفة، وده السبع بهارات، حبهان بقى وكبابة صيني والبصل وطماطم وفصين توم. بس كل ده هنحطه في الخلاط، كل دول في الخلاط مع التوابل. طبعا شوية ملح، كمان نحط بابريكا مع التوابل، معلش نسيت اقولها. هنضرب كل دول بقى في الخلاط علشان التوابل والبصل والطماطم يرضوا ويتضربوا في الخلاط. انا حطيت لهم بس ربع كوبايه ميه. هنحط مع التتبيله حوالي معلقه عسل صغيره، وشويه زيت بسيط، ونتبل بقى الفراخ من هنا كده، نحط لها التتبيله من جوه. الصوت ده عمر المجنون بيستحمى، بيصوت. تبلتها كويس جدا من جوه. احط بقى التتبيله عليها كلها كده، ونغطيها بقى ونبيتها ليله في التلاجة. هنعمل بقى مع الفراخ بابا غنوج. هنشوي البتنجان على النار، وكمان هنشوي معاهم بصلة. اهو هنشوي كام بتنجانة دول، ومعاهم البصلة. انا بقعد اقلب كده البتنجان من كل ناحية عشان يشوي كله، يستوي من جوه. البصلة اهي برضو بنقلبها كده على كل جانب. البوتاجاز بيتبهدل شوية، بس بعد كده بفوطة بنمسح كل ده. تمام كده احنا شويناه. هنغطيه بقى شوية كده علشان نعرف نقشر الطبقة دي. هبدأ بقى اقشره بعد ما برد شوية كده، هيتقشر كده بقى بسهولة. نقشر البصلة بالطريقة دي كده، نشيل الجزء اللي اتشوى وهو جوه بيبقى مستوي وفيه طعم الشوي. هحط دول بقى كده في الخلاط، نحط معاهم شوية ملح كده وهما بيتضربوا في الخلاط. بعد ما اتضربوا ناعم كده في الخلاط هما الاتنين، البتنجان والبصل، هنحطهم بقى في طبق. هنحط له بقى التوابل بتاعته، كمون، بابريكا، ونظبط بقى الملح بتاعه. نحط له شوية خل وشوية ليمون، هو بس متلج عشان طالع من الفريزر.
والطحينه بقى. بس هو كده تمام. هنغطيه بقى ونحطه في التلاجة. طلعت الفراخ اهي من التلاجة كده، باتت ليلة كاملة والتتبيلة بقت داخلة فيها كويس. انا عايزة احطها على الحامل ده علشان تتشوي. هي ما ينفعش تتحط في الحامل الا لما اربط كل ورك كده والفه على الحامل. انا عايزاها تتشوي ما يبقاش فيها سوائل، فعشان كده انا معلقاها. هحطها بقى في الفرن، نحط عليها التتبيله كده وندخلها الفرن عشان اي سوائل تنزل في الصينيه ما تبقاش في الفرخه. ندخلها بقى الفرن. دلوقتي الفراخ اهي طلعت من الفرن ولسه متعلقه في الحامل. هنقدم بقى مع الفراخ سلطه البابا غنوج اللي احنا عملناها وبيتناها في التلاجة. حلوه جدا مع البصل المشوي. ان شاء الله تجربوها بالطريقه دي وتعجبكم. الف هنا.